السلام عليكم. اليوم احنا في عملية ال contrôle عند البطل محمد النقاش في مسابقة العيون الوطنية المنظمة من طرف فيدرالية دكالة وبتنسيق مع فيدرالية الدار البيضاء. كانت عندنا طلقة ديال العيون، طلقنا البارح مع 7:30. اليوم الأول ما كان حتى شي إعلان. أول إعلان داخل جمعية ملتقى الأبطال وداخل فيدرالية دكالة في انتظار فيدرالية كازا إن شاء الله. حنا اليوم في عملية ال contrôle. هذه هي الحميمة جنيوح أخويا محمد، ها هو ال cachet. وللذكر هاد الحمامة من بعد غنهضروا على هاد النقطة. هذا هو ال cachet ديال فيدرالية الدار البيضاء، ال série ديال الحمامة أخويا محمد. 208 15 2021. خلينا باش الله باش الله 208 15 2021. بالنسبة لل constateur 208 15 2021، طالق 8 الحميمات. توقيت الإعلان مع 11:07 و46. تقدر تقول لنا خويا، مبروك عليك خويا محمد بعدا، تقدر تقول لنا خويا شنو كاين، كيفاش استقبلت هاد الحميمة؟ حميمه خويا، جينا لكينا داخله. تبارك الله تبارك الله. الخدمة راك تبان لك هاد الحميمة على حساب الحمامة خويا، اللي كنتي باغي تهضر عليها هي عندها ال cachet ديال العيون مع عصبه الدكاله، classée 10 dixième في الجمعية الجديدة. للذكر الاخوان، هاد الحمامة كانت عصبه الدكاله دارت سباق ديال العيون تقريبا 2 سيمانات دابا، وداروا لها ال cachet كيف شفتوه. ها هو نعاودو نشوفوه، هذا ال cachet ديال عصبه الدكاله classée 10 2023 كما شفتوه، تكلاسات 10 الجمعية الجديديه في انتظار نتيجة العصبة. تكلاسات 10 في الجمعية الجديديه في انتظار النتيجة ديالها في عصبه دكاله. في ظرف 15 يوم عاود مشات للعيون، وها هي تتزيد تاكد. حمامه العام اللي فات لعبه خويا محمد. لعبه عندها 3 البريات العام اللي فات، عندها اسبيجون في المسافة، عندها ربما premier كلميم. للذكر هذه الحمامة هذه هي اللي كان غي واحد الصديق ديال الركاب، تحية للاخ الركاب. تحية الاخ الركاب، كان غي ياخذ واحد الصديق ديالو وما كتبش. ها هي سبحان الله العظيم، هذا العام راه ديكلارات عندكم وديكلارات واقيلا في الطلقة ديال ال demi-fond، ديكلارات ثاني هاد الطلقة عندكم. حمامه عندها العيون في ظرف 15 يوم العيون، وتهزت 15 يوم العيون، عندها رتبه.